السلام عليكم الدراري، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، نتمنى تكونوا كتسمعوني قبلوا عليا. المهم ان شاء الله اليوم نبداو اول تمرين في الدرس الاول نتاع الدرس الثاني نتاع التتبع الزمني. المهم غادي نبدا بالمواصله، donc قراو التمرين déjà راه عندكم وغادي نصورو نحطو لكم حتى هو في ال groupe صافي. donc تمرين واحد، نصب في كأس حجما V1 كيساوي 50 متر من محلول يودور البوتاسيوم اللي هو K plus زائد I moins، تركيزه المولي هو C واحد كيساوي 0.4 مول. عند اللحظة t كيساوي 0 نضيف إلى الكأس حجما V جوج كيساوي 50 مليلتر من محلول ماء الأكسجين اللي هو H2O2، راني مسطر عليه. تركيزه المولي هو C جوج كيساوي 0.2 mole par litre. نتتبع تطور المجموعة المتفاعلة عن طريق قياس المواصلة J عند لحظات مختلفة t i أثناء التفاعل، فنحصل على النتائج التالية. donc شنو هما النتائج؟ عندي t i اللي هو الزمن، يعني t واحد t zéro t واحد t جوج، حنا غادي zéro 15 وهي غادا، هادي مدة كبيرة. J بال millisiemens 30 وهي غادا وكتصغر كما كتلاحظوا، و x الفراغات بطبيعة الحال حنا غنعمروهم. نعطي هادو المعطيات. ثابتة الخلية القياس المواصلة هي K كتساوي 10 أس ناقص 2 متر. الموصلية المولية الأيونية لاندا، ها هي لاندا نتاع I moins، عطانا لاندا نتاع K plus. بما ان هاد جوج لاندات اللي عطاونا راهما يكونوا داخلين في التفاعل، الوحدة ديالهم millisiemens mètre carré mole moins un. قرا مزيان شنو قال لك. نهمل مساهمة الأيونات H3O plus و OH moins في موصلية المحلول. الدراري فاش كنشوفوا H3O plus راه بحال H plus، بحال H3O plus بحال بروتون، يعني كنهملوهم ما غاديش يكونوا داخلين في التفاعل. واخا نمشيو لاول سؤال واحد واحد. اكتب معادلة التفاعل الحاصل. نعطي المزدوجتين I جوج I moins و H2O2 H2O. donc الدراري انا كنفضل تحبسوا هنا الفيديو وسير خرج جوج اسئلة ولا السؤال الاول عاوتاني نرجع. واخ انا نوريكم واحد ال méthode كيفاش نكتبوا معادلة التفاعل الحاصل. بطبيعة الحال بما ان معادلة التفاعل الحاصل هي معادلة اكسده اختزال، donc خصني ضروري نعرف شكون هو المؤكسد والمختزل اللي يشارك ليا في هذا التفاعل. وزاد كيفاش غادي نعرفهم؟ نكون انا بحال نهار الوطني غندير هاد الطريقة. شنو هي؟ غادي نجي نكتب اول حاجة جوج المزدوجات اللي عطاني، نحطو هذه هنايا باش داكشي يبقى قدامي. شنو هما جوج المزدوجات اللي عطاني؟ غنكتبهم بهاد الطريقة الدراري عقلوا. شنو هي؟ غنكتب H2O2 علامن استاذ، شوف شنو علامن على H2O، ها الاولى، و I جوج علامن على I moins. دابا انا كون جيت فجاة في القسم وسولتك على ما تسولني واش جبت لك عندي A على B و C على D، وجيت عطيتك كي واحد، شنو تعطيني استاذ؟ وقلت لك مثلا، قلت لك هاد A هذا غيدخل في التفاعل مع ما خصو يتفاعل المزدوجة الثانية، غتقول لي مباشرة خصو يتفاعل استاذ مع D، غنقول صحيح برافو عليك. ولا جيت قلت لك عاوتاني مرة اخرى B راه خصو يدخل في التفاعل، عطيتك انايا عنصر واحد مع ما خصو يتفاعل، غتقول لي استاذ باينة خصو يتفاعل مع C، واضحة. donc دائما A مع B و B مع C مزيان. استاذ دابا شنو غادي ندير؟ دابا خصني نعرف انايا عنصر واحد في هادو، ما خصنيش نعرف العناصر بجوج، هي عنصر واحد غنقدر ندير استنتاج للعنصر الثاني. واخا تقول لي كيفاش غادي ندير؟ نمشي ناخذ التمرين ديالي وغادي نبقى نقرا. نصب في كاس لا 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 من يودور بوتاسيوم. شوف هنايا K plus زائد I moins، عرف شي واحد فين هو I moins؟ شوف المزدوجة ها هو I moins. donc غادي نرجع غنعرف بان انا لقيت I moins في التفاعل، يعني داخل في التفاعل، غادي نسطر عليه hop الوساخ ديالي مع ما خصو يتفاعل مباشرة، خصو يتفاعل مع هذا. باينة لقيت شكون هما الزوج اللي يتفاعلوا. استاذ شنو كيتسمى؟ هذا كيتسمى مختزل وهذا مؤكسد. الثاني مختزل الفوقاني مؤكسد. ودائما دائما دائما الدراري الفوقانيين كاملين اللي هما المؤكسد دائما كيكون زائد n الكترون، كنديروا زائد n الكترون. الثاني لا. كيفاش استاذ؟ غتكون بحال هكا، نكتبوا نصف المعادلة نتاع الاولى H جوج O جوج، دائما داك الفوقاني تنديروا له زائد n الكترون. شنو غادي يعطينا؟ يعطينا بطبيعة الحال اللي متحت منه H2O. مزيان. دابا غادي نمشي عند هذا بما انه كاين في التحت مختزل، ما غاديش نزيدو زائد n الكترون، لا غنكتبو I moins جوج اسهم، غنكتب I deux كاين الفوق زائد n الكترون. هادشي باين استاذ. دابا شنو غادي نجي نديرو؟ موازنه. الموازنة نتاع من استاذ؟ الموازنة نتاع العناصر، كنبدا دائما موازنه جميع العناصر الى ذره الاكسجين والكربون، هادشي هضرنا عليه. نمشيو للثانيه هادي، شحال عندي من I؟ واحد. شحال عندي من I؟ جوج، غنكتب هنا جوج، وبالتالي شحال غنلقى n؟ جوج. هضرنا عليها 100,000 خطره الدراري في القسم. زيد هنايا كندير موازنه نتاع O هو الاول، عاد كنمشي عند من؟ عند H. O هو الاول عاد H. شحال عندي من O؟ جوج. شحال عندي من O؟ واحد. فاش نضرب جوج. شحال عندي من H؟ 4. شحال عندي من H؟ جوج. ندير زائد جوج H plus. واضحة استاذ. ندير المعادلة الحاصلة ديالي بحال هكا. شنو يمشي؟ واحد جوج، حتى هذا عنده جوج الكترون، يمشي جوج الكترون مع جوج الكترون. شنو تبقى لي المعادلة الحاصلة؟ غنكتبها هنايا، غتبقى عندي جوج I moins زائد H2O2 زائد جوج H plus. كتبت هادو اللي هنايا سهم واحد، اعطيني هادو اللي هنايا جوج H2O زائد I2. هذا هو السؤال الاول. هذا هو السؤال الاول. تسالى معادلة حاصله هو هذا. صافي، اكتب معادلة التفاعل الحاصل، نعطي مزدوجتين هما. ثانيا، انشئ جدول التقدم للتفاعل، حدد المتفاعل الموحد والتقدم الاقصى x max للتفاعل. donc شنو غادي ندير؟ سهلة. شنو نديرو سهل؟ جدول نديرو بواحد الطريقة بزربه الدراري باش ما نضيعوش الوقت كما كندير في القسم. هذا I شنو عنده؟ نحسبوا له كمية المادة ديالو. عنده V1، عنده V1 وعنده C1. donc غنكتب C1 V1، وهذا عنده C2 V2. هذا وافر، هذا وافر، هنا zéro. زيد C1 V1 ناقص جوج x، C2 V2 ناقص x، وافر وافر x، C1 V1 ناقص جوج x max، C2 V2 ناقص x max، وافر وافر x max. ده الجدول. داك السؤال الاول قال لك حدد المتفاعل الموحد هو الاول والتقدم الاقصى، عاد نجبدو x max. واخ شنو غادي نديرو الدراري هنايا؟ ركزوا معايا مزيان الله يسهل عليكم. رجاء استاذ ركزوا معاك مزيان. كيفاش نديرو نجبدو المتفاعل الموحد؟ قلنا كنديرو كمية المادة نتاع I moins على جوج، نشوفو شحال كتساوي، ونمشيو عاوتاني عند كمية المادة H2O2 على واحد شحال كتساوي. هادي عنده C1 V1، C1 كيساوي 50 V 04، عفوا V 50 و C 04. donc غادي نقول له 0.4 في 50 في 10 أس ناقص 3، نحولتها للتر على جوج، وهذا شنو تعطيني؟ 0.2 في 50 في 10 أس ناقص 3. غادي نلقاوهم الدراري متساويين. شحال كيساويو؟ بجوجهم كيساويو 10 أس ناقص جوج، 10 أس ناقص جوج مول. وبالتالي الدراري بما أن عندهم نفس كمية المادة، إذا ما كاينش متفاعل موحد، وهذا الخليط كتسمى الخليط ستوكيومتري. الخليط ستوكيومتري، هذا الخليط كيتسمى ليس هناك متفاعل موحد. صافي، ما غاديش واحد يتسالى قبل منه. إذا x max واحد كتساوي x max جوج اللي كتساوي 10 أس ناقص جوج مول. والخليط شنو قلنا كيتسمى؟ الخليط الدري كيتسمى خليط ستوكيومتري. الخليط كتسمى خليط ستوكيومتري. غنكتبها الخليط ستوكيومتري. الخليط ستوكيومتري. الخليط ستوكيومتري هي فاش بجوجهم كيتسالاو في دقه واحدة. صافي، يعني ما كاينش عندنا متفاعل واحد، لحقاش ما يتسالاش شي واحد قبل من الاخر، بجوجهم كيتسالاو، بجوجهم كيتسالاو. صافي، دابا الدراري سالينا، جبدنا x max قلنا كتساوي 10 ناقص جوج، قلنا ما كاينش متفاعل موحد. دابا غادي نمشيو عند السؤال 3-1. قال لك اعطي تعبير المواصلة J zéro عند اللحظة t zéro بدلالة K و C واحد و V واحد و V جوج و lambda I. احسب J zéro. دابا قال لك اعطي التعبير نتاع المواصلة J zéro. غادي نمشيو بشوية هنا، نحط هذا هنا باش يبقى قدامي كلشي. غادي نجي هادي لهنايا هنا مزيان ونخدمو. واخ ها هو التمرين وغادي نخدمو ونشوف واش باين. صافي باين مزيان، اصلا غيكون عندكم نتوما داكشي قدامكم، لحقاش راه déjà خدمناه. دابا شنو غادي نديرو؟ غنديرو الدراري قضية بسيطة، غنقول له لدينا عند اللحظة t كيساوي zéro، مازال ما بدا التفاعل، في t كيساوي zéro شنو غتكون عندنا التعبير نتاع J؟ غنسميوها J zéro كتساوي K sigma zéro اللي هي موصليه.. دابا الدراري حنا نقلبوا على، المهم الدراري partie الثانية نكملوا، زعما الفيديو الثاني ماشي partie الثانيه، كملوا باش ما يكونش الفيديو طويل وما يجيكمش الملل. المهم قلنا بان حنا كالدراري عندنا sigma zéro كتساوي K J zéro. هيا استاذ، هذيك sigma zéro شو كتساوي؟ هي K، هو التعبير نتاع لاندا في K plus زائد لاندا نتاع I moins في I moins. شحال من واحد يقول لي ما دخلتيش H plus؟ راه قال لك نهمل الايونات H 3 O plus و H moins، نهملوهم مشيو بحالهم، ما داخلينش في التفاعل اصلا، ما عطيكش لاندا ديالهم في التمرين. شنو هما لاندا يعطينا في التمرين؟ شوف عطيك هاد الجوج هما اللي يكونوا داخلين، هادشي اللي عندنا. واخا استاذ كمل. دابا حنا كنقلبوا على J zéro بدلالة K و C واحد و V واحد و V جوج و lambda I. Lambda I هما هادو. واخا استاذ، دابا شوفوا الدراري شنو وقع هنايا، غنجي نشرح لكم هنايا نشرح. دابا شوف هنايا كان عندنا واحد المحلول بحال هكا، شنو خوينا فيه؟ V واحد، وزيد شنو زدنا عليه؟ V جوج، زيد استاذ باين. Donc شنو ولا عندي هنايا؟ ولا عندي هنا V واحد زائد V جوج. وين شنو هما الايونات اللي كاينين لداخل؟ غتقول لي استاذ راه كاين K plus وكاين I moins وكاين حتى H plus. غنقول لك اياه، ونقول لك يا بغيت نحسب التركيز نتاع I moins في الاول شنو كيساوي؟ تقول لي هو ال C ديالو، C اللي كانت عنده الاولى C واحد V واحد على V واحد زائد V جوج، و K plus حتى هو شنو كانت عنده؟ C جوج، C واحد حتى هو C واحد V واحد على V واحد زائد V جوج. شحال ما يقول لك استاذ C واحد عنده، على خاص يكون عنده C جوج. شوفوا الدراري، شوف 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 الدراري، شوف شوف هنا، شوف هنا K plus I moins بجوجهم كاينين عندهم C واحد و V واحد، داكشي علاش سميتهم C واحد V واحد. Donc شنو غادي نجي ندير هنايا؟ غتولي عندي sigma zéro كتساوي لاندا نتاع K plus، هذا باش نردو C واحد V واحد على من؟ على C واحد على V واحد زائد V جوج زائد lambda I moins بسال C واحد V واحد على V واحد زائد V جوج. بانت يا استاذ. زيد يا استاذ شنو تولي عندي سيغما؟ نعمل باش نعمل يا استاذ C واحد V واحد على V واحد زائد V جوج، C واحد V واحد على C واحد زائد على V واحد زائد V جوج، عفوا، عامل لاندا نتاع K plus زائد لاندا نتاع I moins. زيد مزيان يا استاذ، هذا عملتي بيهم صافي، الامور بخير. ها انت لقيتيهم بدلالة C واحد V واحد V واحد V جوج ولاندا تاع K plus ولاندا تاع I moins. Donc اش يطلبوا منا دابا لحد الان؟ نكادري هاد العلاقة hop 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 بحال هكا، نكادريها ونمشي نشوف واش يطلبوا مني. K كاينه عندنا، كاينه استاذ، ها ما كايناش استاذ K. علاش نقول لكم علاش ما كايناش؟ هما شنو طلبوا مني الدراري؟ طلبوا مني J zéro كتساوي K sigma zéro، ها هي اللي كتساوي، ها هي K في هادشي C واحد V واحد على V واحد زائد V جوج عامل لاندا نتاع K plus زائد لاندا نتاع I moins. واستاذ هادشي راه واضح باين، التمرين بسيط الدراري، عاودوا عافاك، عاودوا شحال من مرة وغادي يبان صافي. واخا نكملوا، دوز هنايا قسم لينا هاد الوريقه بالزربه، غنخدم هنايا سير على الله. السؤال الثاني، السؤال الثاني يا سيدي اللي هو 4-1، قال لك اسيدي، شوف غادي نزومي، قال لك اعطي تعبير المواصلة J بدلالة التقدم X عند اللحظة T. شوفوا الدري في الاول كيعطيني J zéro في T zéro، ودابا كيعطيني J فاش في T، يعني في اللحظة الوسطية في الاول في اللحظة البدئيه T كيساوي zéro، دابا في الوسطية. غنمشيو نديرو نفس الطريقة الدراري، شنو نعاودو نقولوا له؟ اجي وسط تسمع، اجي شنو غنديرو؟ غنقول له J كيساوي سيغما فاش في K، مزيان صحيح الله يعطيك الصحة. غنقولوا سمع استاذ، هاد نمشيو نجبدو سيغما هي الاولى، ها هي سيغما هي استاذ لاندا نتاع K plus في التركيز نتاع K plus الله يعطيك الصحة، زائد لاندا نتاع I moins في التركيز تاع I moins، صحيحه استاذ، ولي في واحد اللحظة T ها هي ماشي ال zéro، غتولي سيغما كتساوي لاندا نتاع K plus. حضيو راسكم هنايا الدراري، هاد K plus دخل في التفاعل؟ لا استاذ ما كيدخلش في التفاعل، يعني غتبقى عنده كمية المادة، يبقى عنده التركيز البدئي اللي هو C واحد V واحد كما درنا قبيلات على V واحد زائد V جوج. علاش استاذ هو ما تغيروش التركيز وما دخلش في التفاعل؟ زيد استاذ فهمت، زائد لاندا نتاع I moins، هذا التغيير والتركيز. استاذ كمية المادة ديالو فين ملي نجيبوها؟ بطبيعة الحال غادي نجيبوها من الطابلو. شوف I moins، شوف I moins الدراري في الحالة الوسطية، شوف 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 I moins هو C 1 V 1 كاينه ولا لا؟ C 1 V 1 ناقص جوج X. يعني استاذ شنو غادي نجي ندير هنايا؟ يعني هنايا غنحضي راسي، غنكتب C 1 V 1 ناقص جوج X على من؟ على V 1 زائد V جوج. حتى هو في الاول كانت عنده C 1 V 1 وين نقصات منه جوج X حقاش دخل هو في التفاعل. باينة. شنو غادي نديرو دابا؟ غنقادو هادشي. سير سير استاذ، تولي لاندا نتاع K plus. C1 V1 على V1 زائد V جوج زائد لاندا نتاع I moins. نشر استاذ، فرق لهم هادو المقام موحد هو V واحد زائد V جوج، غتولي الان نشرو في مقام هو الاول باش شحال واحد ما يتلف. هانت زائد V جوج ناقص جوج x على V واحد زائد V جوج، سد القوس. غتولي عندي لاندا نتاع K plus C واحد V واحد على V un plus V جوج زائد لاندا نشر نتاع I moins C un V un. هادشي صحيحه وصح، حنا غادي مزيان. زيد على من؟ على V un زائد V جوج ناقص لاندا نتاع I moins جوج x على من؟ V un زائد V جوج. شوفوا الدراري واش عندي باش نعمل ما بين هادي وهادي. كاين عامل مشترك اللي هو شنو العامل المشترك؟ C un V un على V un. غادي نجي نقول له تساوي C un V un على V un زائد V جوج، طلع شوية الفوق عامل باش نعملو استاذ. ايوا شوف شنو يبقى الا خديتي C un V un، غتبقى كان لاندا نتاع K plus زائد لاندا نتاع I moins، زيد استاذ زائد، صافي عملنا هادو مشاو، بقات لي هادي عفوا ناقص، بقات لي ناقص لاندا نتاع I moins جوج x على V un زائد V جوج. هادشي بسيطة استاذ، هادي هي سيغما، هادي هي سيغما. فاش نضربو الدري كامل باش نلقاو J، حنا عندنا J كتساوي K sigma، يعني نضربو كلشي في K، يعني تولي عندي J كتساوي K، شنو هي سيغما ديالي؟ C un V un على V un زائد V جوج عامل لاندا نتاع K plus زائد لاندا نتاع I moins ناقص لاندا نتاع I moins في K جوج x على V un زائد V جوج. ضربت كلشي في K. استاذ راه باين هادشي، واضح واضح استاذ هادشي. شوفوا الدراري باش ما نقول لكم شوية، شوفوا معايا مزيان. هادي K C un V un على V un زائد V جوج عامل K lambda نتاع K plus زائد لاندا نتاع I moins، مالها استاذ؟ شوفوا الدراري واش ما فكرتكم في شي حاجة. شوف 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 هنايا J zéro شنو هو؟ hop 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 hop، ماشي هادي J zéro كتساوي K C un V un على V un زائد V جوج كتساوي lambda K plus زائد lambda moins، هي هادي. donc هادشي باش نعوضو هاد الاولى هادي ب J zéro، غتولي عندي J كتساوي J zéro ناقص لاندا تاع I moins فاش في جوج K x على V un زائد V جوج. حنا لقينا هاد الدراري. hop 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 hop، هما شنو طلبوا مني؟ قال لك لقاها بدلالة التعبير x، حنا لقيناها بدلالة x، ها J zéro وها هي x. صافي واضحة هادشي، واضحة استاذ راه باين، امور سلامات. نكملوا الدراري، نكملوا استاذ السؤال الاخر اللي هو من الاسئلة المهمين بزاف. قال لك باستعمال التعابير J zéro و J و J finale، بين ان x كتساوي 10 اس ناقص جوج عامل J zéro ناقص J عامل J على J zéro ناقص J f. نمشيو نبينو هادي باستعمال هاد الثلاثه، قال لك J zéro و J و J f. واخا استاذ نمشيو نستعملوه. يلا شنو غادي نديرو استاذ؟ ساهله ساهله، غادي نجي نقول له استاذ نعم شنو لقينا عند دابا واحد التعبير مما سبق. السؤال هذا رقم جوج جوج واحد، نقول له لدينا شنو عندنا استاذ؟ مما سبق. زيد استاذ شنو عندنا مما سبق؟ تخيل شوف الدراري شنو كان عندنا. عندنا واحد العلاقة كتقول لك ان J كيساوي J zéro، عاد دابا درناها لاندا نتاع I moins جوج K x اياه على V واحد زائد V جوج. هادشي واضح استاذ. الدراري نعم غندير هنايا واحد النظمه. الا قلت لك انا بغيت J finale، لحقاش هو باستعمال J و J finale و J zéro. الا بغيت J finale شنو كتساوي؟ غتقول استاذ هي J zéro ناقص لاندا نتاع I moins جوج K، هذيك x باش نعوضها x max استاذ اييه على من؟ على V واحد V جوج. الله يعطيكم الرضا، هادشي بسيط استاذ، برافو عليكم. يلا الدراري دير هادي على هادي، هادي مقسومة على هادي، صافي درتي هادي مقسومة على هادي، ونديرو هاديك استاذ مقسومة على هادي. قبل ما نديرو هاديك على هادي شوف شنو ندير بعدا. hop نجيب هادي لهنايا، صافي نجيب هادي لهنا، غتولي عندي J ناقص J zéro كتساوي ناقص لاندا تاع من؟ تاع I moins زائد استاذ جوج K x على V واحد زائد V جوج زيد و J finale ناقص J zéro، J finale جبتها J zéro لهنا، نفس القضية ناقص lambda I moins جوج K x max على V واحد زائد V جوج. دابا شوف دراري كاينه واحد القضية هنا، الا بغيت نضرب كلشي في الناقص خصني نتلفكم. الا بغيت نضرب كلشي في الناقص كيفاش كلشي في الناقص؟ هادي نضرب هادشي كامل هنا في الناقص وهادشي في الناقص، هادشي كامل هنا في الناقص. المهم الدراري كيف قلت لكم غنضربو كلشي في الناقص. راه حبست الفيديو. كيفاش كلشي في الناقص؟ هادو ضربهم في الناقص باش تمشي هاد الناقص. donc شنو كيوقع؟ الا ضربتي هذا في الناقص غتولي عنده ناقص j، وهذا زائد j zéro، donc كتولي j zéro هي الاولى ناقص j، وهذا يمشي له الناقص ديالو. وبقينا غادي نفس القضية، راه بسيطة الدراري. ضربت كلشي في الناقص، ضرب كلشي في الناقص طيح في هاد جوج، هادو اللي عندهم زائد زائد هما زائد زائد، وهادو يتقلبوا لهم البلايص ها هم. ودابا ندير هادي مقسومة على هادي، صافي ندير هادي مقسومة على هادي. نعاود شنو درت هنايا؟ قلبت لهم البلايص حقاش ضربت كلشي في الناقص، ضربت هادي كاملة في الناقص وهادي في الناقص، غيتقلبوا هاد البلايص. كانت j zéro هنايا ولات هنا ناقص j، وهنا j ناقص j f. دابا دير هذا على هذا، كاين هنا واحد الاختزال. شنو هو الاختزال استاذ؟ غتمشي لك هادي مع هادي، جوج k مع جوج k، V واحد زائد V جوج مع V واحد زائد V جوج. شنو يبقى كوسال؟ غتبقى لي x على x max. ها نكتبها هنايا x على x max. انا كنقلب على x، اييه كيفاش كتقلب على x؟ شوف انا كنقلب x، خصها تولي لك زعما خصنا نوليو نحصلوا على هذا التعبير. كنقلب على x، حط x اوسال غتولي عندك اسيدي، وبالتالي x كتساوي x max على من استاذ؟ حل القوس j zéro ناقص j ناقص j final، hop سد القوس. استاذ اما زعما حصلنا التعبير كما هو. شوف مزيان الدراري، شوف واش ماشي هو. ناقصه شي حاجة، 10 اس ناقص جوج. شحال لقينا x max؟ 10 اس ناقص جوج. برافو عليكم. وبالتالي x كتساوي 10 اس ناقص جوج عامل j zéro ناقص j على j ناقص j final. مريضنا ما عنده باس الدراري. بقى لنا اخر سؤال وندوزو بحالنا صافي. donc نزيدو هذا الشيء من هنايا. ها هو دابا نعاودو نرجعو للدراري ولا صوروه ولا نتوما خدموا، تكونوا déjà خدمتو حتشوفوا الحل صافي. ندوز استاذ كمل. ها نتوما الدراري، ها نتوما الدراري، دوز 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 فرق هادشي. شنو غادي دابا يكون عندي؟ السؤال اللي موراه قال لك املأ جدول. لا فين هو الجدول هذا؟ الدراري راه ساهل، راه ساهل. نقلبوا على x، كل مرة بقى عطيو قيمة ل j، كل مرة عطيو قيمة ل j zéro. راه عندنا فين هي j zéro؟ ها هي 30 صافي. j zéro هي 30، j final هي اخر قيمة 14 فاصلة سميتو 14.6 هي j final صافي. وبقى كل مرة نحسب طاف طاف طاف، بقى نبدل هذيك j، بقى نبدلها. فين هي j؟ هي هذه j، كل مرة بقى نبدلها بالقيم ديالها. بسيطة، حقاش بغاو يرسموا المنحنى وصافي. انا ما غاديش ندير هذا السؤال فيه الحساب. قال لك رانا نمشيو للاسئلة اللي فيهم ال calcul بزاف، اللي فيهم ال analyse ماشي ال calcul. 3 2 عرف زمن نصف التفاعل. اجي نديرو التعريف زمن نصف التفاعل. شنو هو زمن نصف التفاعل استاذ؟ كيقول لك اسيدي زمن نصف التفاعل جوج نقط هو المدة الزمنية زيد أستاذ اللازمة لكي يصل التقدم إلى نصف قيمته القصوية أي t un demi هي فاش كتكون x كتساوي x max على جوج. الدراري حفظوا هاد التعبير، هاد سميتو هاد التعريف الله يسهل عليكم، راه يقدر يكون في امتحان صافي. يلا سير. قال لك t un demi وحدد قيمته، يعني خصنا نحسبوه normalement. باش نحسبوه خصنا نكون رسمنا داك، درنا داك الجدول ودرنا المنحنى. راكم اغلبية كيعرفوا يديروا المنحنى ب x، غالبا دابا غنلقاو منحنى في x، القيمة القصويه قسم على جوج وتلقى t un demi. قال لك عبر عن j un demi بدلالة j zéro و j f. عبر عن j un demi بدلالة j zéro و j f. ساهله الدراري، يعني كما كنا كنديرو في القسم بغينا j un demi شنو كيساوي، شنو هو j un demi؟ غادي نقول له استاذ نعم فين مخبع j؟ انا نقول لك فين مخبع. x كيساوي 10 اس ناقص جوج عامل، شنو كان عامل الدراري؟ عندنا واحد العلاقة هي j zéro ناقص j على j zéro ناقص j final. عقلتو على هادي؟ اييه. الا بغينا un demi، عقلتو un demi، غادي نديرو هنايا un demi وفي x واحد على جوج، هذيك x شنو نردها؟ x max على جوج. اييه استاذ، ها هي سيدي x max على جوج شنو كتساوي؟ 10 اس ناقص جوج عامل j zéro ناقص j un demi على j zéro ناقص j final. زيد استاذ هذيك x max هي 10 اس ناقص جوج على جوج كتساوي 10 اس ناقص جوج عامل j zéro ناقص j واحد على جوج. على J zéro ناقص J finale. واش هي X max؟ 10 ناقص جوج، تمشي هادي مع هادي، تبقى لك واحد على جوج كتساوي J zéro ناقص J un demi. انا كنقلب على J un demi، J zéro ناقص J finale. ايا واضحه، جيب هادو لهنا، J zéro ناقص J finale على جوج كتساوي J zéro ناقص J un demi. واضحة استاذ هادشي. استاذ انا كنقلب دائما على J un demi. غادي نجي لهنايا، غادي نجيب هاد الوريقه لهنا باش تكون باينه، وغادي نكمل. غادي نقول له هنايا استاذ راه شي ديك J un demi جبتها لهنايا وغادي نديها ليه، كتساوي J zéro ناقص شنو؟ J zéro ناقص J finale على جوج. هيا استاذ هادي راه واضحه، قلتها J un demi. وغادي نمشي غنقول له J un demi كتساوي J zéro، غنعمل العامل المشترك هو جوج، نضرب هنا في جوج، نوحد المقامات وندخل ناقص، ناقص J zéro زائد J finale، دخلت الناقص حضروا راسكم، كتساوي، وبالتالي J un demi هي جوج J zéro ناقص J zéro هي J zéro زائد J finale على جوج. والسؤال تسالى، قال لك عبر عن J un demi بدلالة J zéro و J finale. بقى واحد السؤال normalement راه يكون عندكم الدراري، هاد التمرين راه déjà عندكم، عطيته لكم في السلسله. قال لك احسب السرعة الحجميه في واحد جوج لحظات. خصو يكون عندي المنحنى، راه déjà درناه في التمرين، ماشي مرة ماشي جوج، كتاخذ جوج نقاط في المماس وكتحسب السرعة الحجميه. صافي، يلا ان شاء الله ندوزو شي تمرين اخر، غادي ندير جميع التمارين اللي يكونوا في هاد زعما في التتبع، جميع الحالات، الضغط، كمية الماده، التقدم، المواصلة. دابا درنا نديرو الموصليه والضغط والحاجب، ان شاء الله نديرو نخدمو بزاف في هاد ال groupe. يلا تحياتي لكم، الله يسهل عليكم جميعا.